عليها من البرنامج. أنا راح أزعل أنا. خد تقول محاولتين. يلا. محاولتين. واحدة. يلا محاولتين. أنا محاولة واحدة. يلا روح. أنا يلا روح. 1555. 1005. 1005. 1005. 1005. 1005. صح. 1005. لا لا تكفى. 1005. لحظة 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 لحظة. قلبي. النص لا لا بالنص. لا مو النص النص بالنص. لا يا جماعة لا مو النص بالنص. لحظة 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 لحظة. والله يا جماعة لحظة صار حقي. سكوت. حقي. محمد عز. حقي يا جماعة. لحظة لحظة لحظة. لا والله العظيم ورب الكعبة لا لحظة. لا لا تكفى لا تكفى لا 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 تكفى لا صدمني. لا على واحد شنو مو على ثلاثة ما تشاركوني تعبانة فيها. اوف 1005. 1005. ألف مبروك حصل الأغاني. 1005 دولار أمريكي تتحول link. ايه حقي. توصل حق حصة مبلغها برصيدها. لا شنو النص بالنص؟ تبينا كاش؟ لا لا نص لا مو بالنص نص أنا وياك. بالنص لا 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 أنا صدقت ولا ما صدقت؟ شلون خونت؟ مو قلت لها بداية البرنامج نطق معي الرقم راح اعطيك النص بالنص تقول لي okay. أنت راح تخون وين؟ كنت. ها؟ لا والله ما خون. ما في ما إثبات. خون، ما في اثبات، يعني ما راح تعطوني عيدوا النص. الحلقة. ما حد فيكم ياخذ النص. ألف مبروك يا تعبانة فيهم حصة. أنا من عرق جبيني. من عرق اي تقول انا تعبت تعبي تقول لي ذاك اليوم. ألف مبروك يا حصة، وهذا الرقم كاهو 1005، هذا الرقم قاعد تشوفونه قدامكم، تستاهلين يا حصة. وبكذي طبعا وصلنا لختام حلقتنا اليوم في عطنا ال link، شكرا جزيلا، مبروك حصة، مبروك كل الفائزين اللي مشاركين معنا اليوم في البرنامج، ونشوفكم على خير باذن الله غدا في عطنا وناسة ال link. والله فزت بال link انا، ها احساس حلو الصراحة. فوزي اربع ديش هي.